أعظم وأجمل لحظة في حياة كل حافظ؟ هذه هدية ما في أعظم. الخواص هم اللي يتقنون حفظهم. وين ما تروح يقول أنا أتنقل من مسجد إلى مسجد. بدأت أنا في مشوار حفظ كتاب الله تبارك وتعالى من تقريبا ثاني ثانوي. فأنت شايل حفظك على ظهرك وتمشي فيه. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. فاجأني فريق الإعداد، وأنا أتوقع أنتم أيضا راح تتفاجئون، أن هناك مجموعة من الشباب الكويتي يتجمعون في مسجد يسردون القرآن كامل في يوم واحد، يسردون حفظ مو قراءة، وهذا دليل إتقانهم من صلاة الفجر إلى صلاة العشاء. ما ودك يكون عندك ولد يسمعك القرآن حفظ كامل في يوم واحد؟ هذا فعلا اللي وجدته في هذا المركز المتميز النوعي، مركز أبي عمرو الداني. والأجمل من ذلك أن اللي يشرف على هذا المركز هو أحد أئمة وقراء مسجد الدولة الكبير، الشيخ الدكتور خالد الجهيم. دكتور خالد الغالي، نبي نعرف بداية هذا المشروع وهذا المركز ومن أين أتت فكرته. أنت تعرف أن وايد ناس يحفظون كتاب الله سبحانه وتعالى، لكن القليل أو يعني نقدر نقول الخواص هم اللي يتقنون حفظهم. لذلك أنشأنا المركز بهدف إنشاء جيل متقن لكتاب الله تبارك وتعالى. مركز أبو عمرو الداني التابع لمركز أجيال في منطقة القرين، تأسست هذه الحلقات القرآنية في عام 2018 ميلادية، ويلتحق فيها أكثر من 80 حافظا للقرآن، ويشرف على هذا المركز الدكتور خالد يوسف الجهيم. أنا شخصيا عانيت من موضوع الحفظ، كنا نعاني من المتابعة، موضوع المتابعة والخطة، وأن أنا راح أختم والله خلال 2 أو 3 سنوات. يعني طرت على بالنا فكرة المركز وإحنا في المسجد، يعني قاعد أنا وسالم الشويع ومحمد حمد الكندري، كنا قاعدين عند الشيخ محمد حسام سبسبي، فقاعدين فقلنا يا جماعة يعني وايد من ربعنا ومن الشباب ودهم يحفظون القرآن، لكن ما عنده ذاك البيئة اللي تشجعه. فمن هنا انطلقت الفكرة. ما هو الشيء الذي يميز هذا المركز عن باقي المراكز؟ المنهج تقريبا فيه 3 أمور أساسية. الحفظ الجديد، يكون حفظك ممتاز. الشيء الثاني المراجعة، والمراجعة احنا نعتبرها يعني عصب الإتقان، هي الأساس. نعم. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. الشيء الثالث احنا عندنا السرد هذا أساس. كل شهر الطالب يجلس بعد صلاة الفجر. عندكم يوم؟ عندنا يوم نعم. بعد صلاة الفجر مع الشيخ ومع زملاء الطلاب، ويبدأون يسردون كل ما حفظوه خلال الأشهر الماضية. طبعا هذه الفكرة جديدة السرد، وأول ما بدينا فيها نوعا ما يعني ما كان بعض الطلبة متقبلين فيها، لأن استثقلوها. توني بغيت أسألك سبحان الله. إيه يعني شلون أنا أسرد 5 أجزاء مثلا أو 7 أجزاء مرة واحدة، قاعدة واحدة، يعني مو والله. فهذه أول ما بدينا فيها سبحان الله يعني الأغلب الطلبة وكل الطلبة فرحوا فعلا في هذا الإنجاز. فوصلنا مرحلة اللهم لك الحمد أن الطلبة الخاتمين اللي ختموا عندنا سردوا القرآن الكريم كاملا من أوله إلى آخره في يوم واحد. تبارك الرحمن. أي، وهذه يعني في يوم خلص في يوم واحد. هذه أول دفعة تقريبا خرجناهم. اليوم يوم السبت 7/9/2019 عندنا 4 طلبة خاتمين بدأوا بسرد وتسميع القرآن الكريم كاملا من بعد صلاة الفجر. هذا عبد الله العزاز، وهذا عثمان الراشد، أحد طلبتنا خاتم وحفظ القرآن الكريم كاملا. بدأ بسرد القرآن الكريم كاملا بعد صلاة الفجر. كذلك واصل جزء 24. شيخ عثمان الفهد وين وصلت؟ لا
الزمر ما شاء الله. حياك الله يا شيخ. شنو شعورك شيخ اليوم؟ والله سعادة غامرة إن احنا يا ربنا يمن علينا ونختم القرآن كله في يوم هذا، فضل من الله عز وجل. الحمد لله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المركز منارة خير في الكويت، ويكون منارة خير للإسلام والمسلمين. طبعا قصتي أنا مع حفظ القرآن الكريم وكتاب الله سبحانه وتعالى بدأت من تقريبا الثانوي، بداية الثانوي. فكان أفضل مشروع أن نبدأ فيه هو حفظ كتاب الله تبارك وتعالى، وبدأت أنا ومجموعة من الأخوة في حفظ كتاب الله تبارك وتعالى. وتأثرنا سبحان الله في ذاك الوقت، تأثرنا بالبيئة العامة في الكويت. يعني ما شاء الله برزوا مجموعة من القراء القرآن الكريم، الشيخ مشار العفاسي، الشيخ فهد الكندري، الشيخ محمد البراك. هذول مجموعة لما بدأوا وإحنا كنا شباب تأثرنا بالجو العام، وتأثرنا بجو الصحبة الصالحة، وختمت القرآن وأنا تقريبا في رابعة ثانوي. يعني خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أنت حفظت القرآن في المدينة المنورة، نعم. ثم أصبحت إمام في مسجد الدولة، والآن ما شاء الله بعد ما شعرت بهذه البركة، بركة القرآن في بيتك وعلى أسرتك على والدينك، الآن أنت تعلم وتنقل هذه البركة. أذكر أني آخر سورة حفظتها سورة المرسلات، وأذكر أن كنت معتكف مع مجموعة من الأصدقاء وختمت يعني بروحي ما احتفلنا ولا شيء ولا هذا. وأذكر ختمت في ليلة 27 رمضان. فباركوا لي طبعا الأصدقاء الموجودين معي في الاعتكاف، واتصلت على الوالد والوالدة، وطبعا حيل تأثروا. الوالدة يعني لما تدري أن ولدها حفظ القرآن الكريم كاملا تأثرت وفرحت. والوالدة من ذاك اليوم قالت لي أنا أبي أحفظ القرآن. يعني الولد شجع الأم. الحفل إحنا ما نسوي ترى في قاعات ولا مسارح ولا غيرها، بعد صلاة الجمعة الله أكبر نقوم نقول حق المصلين كلهم ترى شفتوا هذا المسجد، خرج هذول الطلبة. نعم. وزيادة على ذلك اليوم أنت لو سويتها في مركز الحفل راح تدعو يعني أولياء أمور الطلبة وغيرهم. أما في المسجد وفي صلاة الجمعة حتى اللي ما كان عنده هم أنه يحفظ ولده أو أنه هو يحفظ القرآن يتفاجأ بهذا الحفل. أيوة. يمكن تصير عنده همة ويلتحق في حفظ كتاب الله. وايد طلبة ترى التحقوا من الحفل. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أكثر ما استفدت من الإمامة هو مراجعتي لكتاب الله. لذلك أنا أشوف أن أفضل مشروع مراجعة لأي شخص هو أن يكون إماما. ترى الإمامة هي اللي تجعلك حافظ كتاب الله تبارك وتعالى. المشرفين احنا عندنا كلهم من أهل القرآن. نعم. كلهم حفظ الكتاب الله. كويتيين. نعم. الشيخ مثلا سالم شويع. نعم. هو الآن رئيس المركز وهو إمام المسجد هنا. وسام القرآن. حافظ القرآن في رحلته القرآنية دائما يستشعر التجارة الرابحة مع الله سبحانه وتعالى على قدر ما يتلو من القرآن ويراجع القرآن، فلا تقف خدمته القرآنية عند الختمة الأولى. وهذا ما حصل لحافظنا اليوم الشيخ الحافظ سالم الشويع أبو فهد. هو الآن رئيس هذا المركز المتميز، مركز أبي عمرو الداني لحفظ القرآن الكريم. تعالوا معي نتعرف أكثر على قصة حافظنا الشيخ سالم الشويع وإتقانه وخدمته للقرآن. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نوته منها وما له في الآخرة من نصيب. كنت يعني من عشاق النادي العربي. ما زلت ما زلت. لا مختلفين، ما نسوي ديكور اصلا. وما زلت. شيخ انت تشبه قصتي اصلا في بدايتي مع القرآن. نعم. انت كانت بدايتك اصلا لعب كرة. نعم. وبيت يحب الرياضة تبارك الرحمن. صحيح. واعتقد انك انت لعبت بنادي. صحيح. حدثنا. ترى اخو الشيخ يعني لاعب المعروف نواف شويع عسى الله يحفظه، انا لاعب معاه. جزاك الله خير. ولاعب منتخب الكويت تبارك الرحمن. والشيخ ما شاء الله هم لاعب كرة ما شاء الله تبارك الله. تبارك الله مع النادي. انت كم سنة لعبت في النادي تقريبا؟ تقريبا قاعد 3 سنوات. تبارك الله. 3 سنوات. هذه المفاجأة. نعم.
شو اللي وداك لحفظ القرآن؟ يعني أنت في النادي لاعب كرة وطموحك تكون لاعب، فجأة صارت رحلتك ثانية مختلفة صحيح. إلى حفظ القرآن. نعم. شلون كانت؟ والله هذا من كرم الله عز وجل. الحمد لله. يعني أنا أحث في البداية أن الواحد يحرص على صحبة طيبة تكون حوله، نعم. لأن هي بالنهاية هي اللي راح توجهه وتدليه وتعلمه وتطوره وتنمي قدراته. طبعا. في سنة 2006 طلعنا رحلة للعمرة مع أحد لجان الصحبة الصالحة، وفي هذه الرحلة زرنا المدينة المنورة ومكة المكرمة. شفت وعايشت المواقف اللي شجعتني وخلتني أرسم خطة الحفظ. شفت 2 من ربعي اختموا القرآن، خلت عندي دافع وفعلا رسمت خطة للحفظ ولختم القرآن. أنت وأنت تحفظ شيخ أبو فهد تبارك الرحمن، رحلتك في الحفظ ما انتهيت، وأنت تبارك الرحمن رحلات المدينة وتشرف على الحفظة. الحمد لله. وهني في الكويت نفس الشيء، تكون مشرف أيضا على حلقات قرآنية. نعم. تجمعنا احنا القراء عندك في البيت، في تشرف بيت العم فيكم. أبو نواف. تشرف يعني فيكم كان شيخنا دائما أبو يتصل سعد. علي، والله أبو فهد ترى احنا قاعدين، احنا متجمعين. الله يعزك. ليش هذا كله يعني أبو فهد؟ والله شيخنا أبو سالم احنا تربينا يعني بحمد الله ببيئة تحثك على العطاء وتعلمك أن زكاة العلم العمل ولو كانت بسيطة. نعم. يعني بالنهاية أنت ولو كان ما عندك 1 من 100 تأدي بإذن الله تجد فيه بركة. اي نعم. بالنسبة لرحلات المدينة جل وأغلب هذه الرحلات طلعت أنا كوني مشرف وعضو من أعضاء إدارة الرحلات. في 2007 كنت مسؤول اللجنة الثقافية، وكان مدير الرحلة المرحوم وليد السبع وأسامة الله يرحمه ويحسن إليه. فما يمنع أنك أنت إذا رحت المدينة سواء كنت أب، كنت مشرف، كنت مدير، كنت طالب، تخصص لك جزء لمرحلة أو حفظ القرآن أو مراجعته. دور حافظ القرآن متى ينتهي أبو فهد؟ يعني هل احنا نقول الإنسان يحفظ يراجع يحفظ يراجع إلى أن يصل إلى يعني وقت ولحظة سجوده ويقبل رأس الشيخ ورأس والده ويد والده؟ هل هذه اللحظة خلاص ينتهي دور حافظ القرآن؟ بالعكس أنا أشوف هذه البداية. الله. يعني هذه الولادة الحقيقية. أنت الآن الحمد لله ختمت. نعم. لكن عندك طريق المراجعة، عندك طريق التفسير، عندك طريق غريب كلمات القرآن، طريق أسباب النزول، عندك طريق أنك أنت شلون تفتح حلقة وتحفظ غيرك، شلون تنشر القرآن. وياخذ الخيرية خير. أكيد نعم. أكيد أكيد. نعم. فيعني أنت ما زلت في بداية الطريق. غير هذا عندك طريق القراءات. يعني القرآن بحر تبارك الله. كثر ما تقدر يعني انهل منه. الله أكبر. فلذلك كان المشايخ ينصحوننا أن مثل هذه المرحلة وهذه التجربة تخليك تحيي سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم وانتشار علم القراءات. فأول من حمسني وله الفضل بعد الله عز وجل هو الشيخ طاهر أنور عبد الحميد. لما ختمت عليه في حفص نصحني بأن أقرأ قالون، وقرأنا قالون عن الإمام نافع بفضل الله عز وجل. وأيضا الفضل بعد الله عز وجل ما زال يعود إلى شيخ مشايخنا الشيخ محمد حسام سبسبي. احنا نبي طريقتك الآن، يكتبون معك كل واحد ماسك ورقة وقلم. نعم. يبون طريقة سهلة بسيطة، اللي يقول أنا ما أقدر أحفظ وأبي طريقة، أعطوني طريقة عشان أحفظ. نعم. اليوم يسمعون أبو فهد، وأسأل الله تكون في ميزانك. آمين يا رب. آمين. جزاك الله خير شيخ أبو سالم. أنا أول شيء أدعو الطالب إلى أنه يرافج شيخه. بالنسبة للحفظ طبعا يختلف من شخص لشخص. في شخص سمعي يعني كثر ما يسمع كثر ما يحفظ. في شخص نظري لما يقرأ يحفظ. في شخص يعني كتابي يحب أن يكتب. أنا طريقتي أيضا في الدراسة أن أنا أكتب. ما أنا أنت شابهتني في اثنين، شابهتني في لعب الكرة والكتابة. أنا كذي ما أعرف. أنا بحياتي ما دخلت مدرسة أصلا بكتاب، كله بالتلخيص اللي كله بالتلخيص. وسبحان الله أيام الثانوية كنت أوزع هذه التراخيص على ربعي. الله الله. حتى بعضهم يقول لي بيع، أقول ايش أبيع؟ التجارة وذابح الشباب. يعني مقرر اليوم أول ربع من البقرة، فكنت أكتبه كتابة، ثم بعد ذلك أكرر هذا الربع ما يقارب 10 إلى 15 مرة في اليوم. بعد ذلك أسمع هذا الربع إلى أكثر من شيخ. والطريقة اللي علمنا إياها الشيخ محمود السيد إن اليوم لما أنت تسمع ربع وعندك شيخ يسمع لك، تأتي اليوم اللي بعده وتسمع هذا الربع وربع آخر، اليوم اللي بعده 3 أرباع، اليوم اللي بعده 4 أرباع، فأنت شايل حفظك على ظهرك وتمشي فيه. رحلتك كانت طويلة مع القرآن شيخ أبو فهد، وأنت تحفظ وأنت تراجع إلى أن وصلت إلى أعظم وأجمل لحظة في حياة كل حافظ، اللي هو يسمع آخر وجه من القرآن ويختم القرآن. حدثني عن اللحظات هذه الجميلة شيخ.
فعلا ما ختمت عقبها بسنه او سنتين، تقريبا قعدت 5 أو 6 سنوات. نعم. ختمت في 2013 او 2012. نعم. وكانت الخطه اللي اجتهدت اني اسويها ان كنت التحق مع الشباب في المدينه. نعم. فكنت احفظ تقريبا في الشهر هذا المعسكر، نصح القران، المعسكر القراني 5 أجزاء. نعم. وال11 شهر الباقي اجلس في الكويت اراجعهم. تراجع ال5 اللي انت بس تحفظهم. نعم. بس نعم. السنه اللي بعدها احفظ 5 وراجع 10. الله. فيعني حتى صارت فيها يعني مناوشات مع الشباب ان انت اختم بعدين راجع. انت كنت تقول لهم لا. اقول لهم العكس. نعم. اي سبحان الله، يعني كلهم فيهم خير، لكن نعم. واحد يشوف صحيح. طريقه اللي تريحه. صحيح. طبعا اول ختمه ختمتها على الشيخ طاهر انور عبد الحميد، كانت اتذكرها كانت في مطار الكويت الدولي في المصلى فوق. الشيخ كان بيسافر وما كان في وقت، كان قاعد يخلص بعض الاجراءات. ختمتها بوجود اخوي شيخي محمد العلي ابو حمد. هذه كانت الختمه الاولى. والختمه الثانيه اللي هي ختمه الاتقان نوعا ما نسميها، وختمه السند بفضل الله عز وجل، قرات على الشيخ ابراهيم الدسوقي رحمه الله عليه. كانوا مستضيفين الهيئه العامه لطباعه المصحف والاهتمام بالقران الكريم. زين، هني كان يعلم الوالد بختمتك، الوالده بختمتك. الحمد لله. شنو شعورهم لما دخلت عليهم قلت لهم ترى ابشركم انا كنت في المطار، رحت مع الشيخ نعم. واستغليت المسجد وختمت الختمه هذه؟ الحمد شنو لله. كانت فرحتهم ابو فهد؟ والله يعني الوالد والوالده يعني جزاهم كبير علينا، عسى الله يجزيهم بالخير. في حال احتجنا اي شيء، يعني الوالد يبا ترى انا محتاج فلوس بسافر المدينه، الحين الفلوس توصل لك الله. على طول، يعني ما قصر. خاصه هالرحله هذه. الحمد لله. نعم. ابدا ما نعم. قصر يعني. نعم. انا بشوف معك فيديو. نعم. هو مقطع قصير واتمنى قدامنا الحين في الشاشه وبتعليقك عليه بس. أبشر. بداية سالم حفظه للقرآن كان في بدايته عمره 10 سنوات، وكان ميوله ميولين، ميول كرة القدم، ميول حفظ القرآن. والحمد لله استمر سالم بحفظ القرآن في المراكز، وبعدين انتقل إلى كان بس كل صيف يقعد شهر تقريبا في مكة والمدينة، وبعدين كمل دراسته وخلص من الثانوية. أثناء انتهاء من الثانوية ودخوله إلى كلية الشريعة أصبح إمام يتنقل في بعض المساجد، خاصة يقرأ في بالتراويح أو الجيام في رمضان. فكنا أنا والدته نتنقل معاه، يعني بكل مسجد يكون يقرأ فيه نروح له نتابعه ونوجهه، أو إنه يعني نكون قريبين منه. حقيقة أنا فخور ولدي سالم في هذه شوية، لأن يعني هذه أعتبرها نعمة من نعم الله رزقني إياها، وإن شاء الله يكون شفيع لي ولوالدته ويلبسنا إن شاء الله تاج الوقار إن شاء الله. تعليقك ابو فهد على هذا الكلام الجميل من العم ابو نواف؟ طبعا انا عاطفي ابو سالم الله يسامحك. أثلجت صدري فارتويت محبة وملأت عيني يا بني بريقا. بس الله يتقبلها يا رب، ميزان حسناتهم ان شاء الله. ما قصر يعني الوالد والوالده. ايش قدموا لك الوالد والوالده شيخ؟ كل شيء. شوف ابوك يطلع يتكلم معاك، يتكلم عنك بهالصوره، نعمه تحمد ربك عليها، عسى الله يتقبلها إن على شاء الله. مشاغل الوالد ابو فهد، على التزاماته، على منصبه، يحرص يصلي وراك هو الوالده، وين ما تروح يقول انا اتنقل من مسجد الى مسجد. صحيح. شنو هذا الشعور ابو فهد؟ والله هذه يعني نعمه من رب العالمين، الحمد لله. الله عز وجل اعطاني والدين حريصين علي، ربوني وحسنوا تربيتي ووجهوني. يعني انا عمري الان 30 سنه، فعليا وعمليا ما تعلمت حرص الصلاه الا من ابوي عسى الله يطول بعمره. الله. يعني نادر ما طفت كبيره الحرام في المسجد، نادر. اي يعني ورسالتك الى الابناء والله ان رسالتي يكرموا ابائهم وامهاتهم مثل ما أكيد. انت اكرمتهم. يعني شوف ابو سالم، ما في شهاده تجيبها تفرح فيها والدينك مثل شهاده حفظ القران، ما في. حتى لو تكلم اقصى درجات الدكتوراه والاستاذيه، الله. ما في. يعني هذه اعظم هديه انت تبلغها والدينك. فاذا انت فعلا حريص على اسعاد والدينك، وان الله عز وجل يكرمك اياهم بلبس تاج الوقار، الله.
هذه هدية ما في أعظم منها. الله. يقول الله سبحانه وتعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. جعل الله سبحانه وتعالى البركة لكل من يتبع القرآن ويعمل به، وهذا ما لمسته في قصة أخونا سالم الله يحفظه. فعلا البركة في كل تفاصيل حياته. 9 سنوات يشرف على حفاظ القرآن في مدينة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. 6 سنوات وزيادة في رحلته القرآنية ختم فيها القرآن، وقريبا بإذن الله يختم القرآن بالقراءات. 3 سنوات في هذا المركز المتخصص في حفظ القرآن، مركز أبي عمرو الداني. كل حافظ للقرآن، خذها معلومة عندك، تجد البركة في كل تفاصيل حياته. إذا أردت هذه البركة مع القرآن عليك بوسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه، عطرا تفوح شذابه الأفواه. حينا فتأخذنا الحياة، حينا فتأخذنا الحياة، والعين تبكي علها تلقاه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا، شدوا على الأسماع ما أنداه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا، شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته،